مرحبا بكم في جلسة يوغا لزيادة المرونة. هذا الدرس مصمم ليساعدك على تحسين مرونتك وحركيتك. سنركز بعمق على الوركين وأوتار الركبة والجزء العلوي من الجسم. أحضر بعض الماء ولنبدأ. سنبدأ في وضعية الطفل بساقين متباعدتين، إبهام القدمين متلامسان، والركبتان متباعدتان. شهيق، وامشي براحة يديك للأمام على البساط. وزفير، أنزل جذعك بين فخذيك. أغمض عينيك، هادئ عقلك. خذ لحظة لتحديد نية لممارستك. قد تكون تعويذة، أو شعوراً تريد تنميته، أو يمكنك إهداء ممارستك لشخص ما. أياً كانت، خذ لحظة للقيام بذلك الآن. خذ شهيقاً عميقاً وكبيراً. املأ معدتك حتى تنتفخ للخارج. خذ نفساً إضافياً في القمة، وعندما لا تستطيع أخذ المزيد، أخرج كل الهواء مع زفير عميق. شهيق، امشي براحة يديك نحو الجانب الأيمن، مع الحفاظ على وركيك ثابتين على الأرض. زفير، تمدد أكثر قليلاً للوصول بعمق إلى جانبي الجسم. مع الشهيق التالي، امشي بيديك نحو اليسار. زفير، تمدد أكثر قليلاً. عد بيديك إلى المنتصف. شهيق، ارفع ذراعك اليمنى نحو السماء. وزفير، مررها تحت جسمك. انظر إلي إذا احتجت لذلك. الكتف وراحة اليد مسطحتان على البساط. الذراع اليسرى تبقى ممتدة. تنفس في هذه الوضعية. أخرج ذراعك اليمنى. مدها بعيداً. ننتقل للجانب الآخر. شهيق، الذراع اليسرى للأعلى. وزفير، مررها تحت جسمك. الكتف وراحة اليد مسطحتان على البساط. رائع. أخرج الذراع اليسرى. كلا الذراعين ممتدتان للأمام. ارتكز على أطرافك الأربعة. لنقم بوضعية القطة والبقرة. شهيق، سرة البطن تهبط نحو البساط. الصدر يتجه للأمام. وزفير، قوس ظهرك. وارخي رقبتك. شهيق، ادفع صدرك للأمام. انظر للأعلى. زفير، قوس ظهرك. مرة أخرى. شهيق. وزفير. عد إلى وضعية الظهر المحايدة. مع الشهيق التالي، امشي بيديك للأمام لتصبح الذراعان مستقيمتين. زفير، أنزل صدرك نحو البساط. اضغط بأطراف أصابعك للحصول على تمدد أعمق في كتفيك. اضغط براحة يديك. ارفع جسمك مجددا إلى وضعية الارتكاز على الأربع. اثني أصابع قدميك وادفع وركيك للخلف لوضعية الكلب المتجه للأسفل. هذه هي الأولى في ممارستنا. حرك قدميك في مكانها. ارخي رقبتك واجعل مرفقيك يتجهان نحو بعضهما. سنستعد الآن لوضعية السحلية. شهيق، ارفع ساقك اليمنى عالياً، ومع الزفير خذ خطوة إلى خارج بساط اليوغا. ضع راحة يديك على الجانب الداخلي للقدم اليمنى. أنزل ركبتك الخلفية على الأرض. يمكنك البقاء على باطن القدم اليمنى أو إمالتها لتستند على جانبها. حافظ على قدمك مثنية. ابقى على راحة يديك أو انتقل إلى ساعديك إن كان ذلك متاحاً. لديك الخيار للقيام ببعض الحركة هنا. نحن نقوم بتسخين الوركين بشكل جيد. يمكنك دائماً وضع بطانية تحت الركبة الخلفية لمزيد من الراحة. تنفس بعمق نحو أي مناطق تشعر فيها بتوتر.
إذا لم تكن كذلك بالفعل، اضغط لرفع جسمك على راحتي يديك. وجه القدم الخلفية نحو السماء. مد يدك للخلف وأمسكها بيدك اليمنى. إذا لم تستطع الوصول إلى القدم، فلا تقلق، ستصل إلى ذلك مع الوقت. يمكنك استخدام حزام أو وشاح للفه حول قدمك الخلفية لتقليل المسافة. الآن، حاول ألا تقوس عمودك الفقري. أنت تريد توجيه قمة رأسك نحو الأعلى. أعلم أن هذا التمرين مكثف، لذا تنفس بعمق من خلاله. لن نبقى هنا طويلاً. نحن نستهدف الوركين وأوتار الركبة والعضلات الرباعية والأرداف بعمق. نحن نقوم أيضاً بلف الجسم بشكل لطيف هنا. نفس أخير. ممتاز. حرر الساق الخلفية لتستقر على البساط. ضع كلتا اليدين على البساط. ارفع الركبة الخلفية عن الأرض. أدر أصابع قدميك ووركيك لتواجه جانب البساط. انحني للأمام مع مباعدة الساقين. اثني الركبتين قليلاً. خذ شهيقاً مع جعل العمود الفقري مستقيماً. ومع الزفير انحني للأسفل مجدداً. يمكن لليدين البقاء على البساط أو تشبيك أصابعهما خلف ظهرك. خذ شهيقاً مع رفع الجسم لنصف المسافة. الآن سننتقل إلى الجانب الأيسر لاتخاذ وضعية السكندسانة أو الطعن الجانبي. اثني القدم اليمنى. وجه أصابع القدم نحو السماء. أنت تريد أن تكون القدم مسطحة على الأرض. يمكنك دائماً الارتفاع قليلاً لتصل إلى تلك الوضعية. يمكن لليدين البقاء على الأرض أو ضمهما أمام الصدر. افتحي صدرك. يمكنك أيضاً القيام بلف نصفي أو كامل إذا كان ذلك جزءاً من تدريبك. الآن سننتقل عبر المركز إلى وضعية السكندسانة على الجانب الأيمن. يمكنك تحريك يديك على البساط للمساعدة أو رفعهما لتقوية العضلات. اختر تنويعك المفضل على هذا الجانب، سواء باليدين على البساط أو بضمهما عند الصدر أو باللف. الآن، لا تخف من تجربة شيء جديد هنا. حتى لو سقطت من الوضعية، فلا يهم. نحن نتقدم عندما نتغلب على خوفنا من ما يسمى بالفشل. جميل. بالانتقال مجدداً إلى الجانب الأيسر من البساط، سنجد وضعية السحلية على هذا الجانب. حرك قدمك إلى جانب بساط التمرين. ضع كفك على الجهة الداخلية لقدمك. أنزل ركبتك الخلفية إلى الأرض. يمكنك الآن البقاء على كفيك أو الانتقال إلى ساعديك. تنفس هنا. أغمض عينيك إذا كنت تشعر بالراحة في القيام بذلك. اضغط مرة أخرى على كفيك. وجه قدمك الخلفية نحو السماء. مد كفك اليسرى للخلف وأمسك قدمك إذا كان ذلك في متناولك. التنفس العميق في هذه الوضعية سيساعدك في إيجاد مساحة إضافية في جسدك. نفس أخير. رائع. أرخ قدمك الخلفية. ضع كفيك كلاهما على البساط. ارفع ركبتك اليمنى عن البساط. أرجع ساقك اليسرى للخلف لتلتقي باليمنى. اضغط باتجاه وضعية الكلب المتجه للأسفل. أنزل ركبتيك إلى الأرض. اتخذ وضعية الطفل. حسناً. وضعيتنا الرئيسية ستكون وضعية الضفدع. أعلم أن هذه الوضعية غالباً ما يتم تجنبها. أنا نفسي أتجنبها، لكنها تمديد رائع وعميق للوركين. سنتنفس فقط خلالها وسنكون بخير تماماً. نحن قادرون على ذلك. اجعل وركيك محاذيين لجانب البساط. باعد بين ركبتيك قدر المستطاع مع الحفاظ على محاذاة الركبتين والوركين. عليك ثني كلتا القدمين بحيث تكون أصابع القدم متجهة للخارج. الآن لاحظ شعورك هنا. سنبقى في هذه الوضعية لمدة دقيقتين، ولكن إذا أردت التعمق أكثر، يمكنك البدء بخفض صدرك نحو الأرض. لا تخفض جذعك إلا إذا ظل وركاك وركبتاك في وضعية محاذاة. تذكر، تنفس فقط داخل هذه الوضعية. أغمض عينيك. حاول تهدئة عقلك.
الآن، إذا شعرت أن هذه الوضعية أصبحت أسهل قليلاً، يمكنك إبعاد الركبتين أكثر والتعمق في التمدد. نحن هنا لأقل من دقيقة، أنت قادر على ذلك. عندما نتعمق في تمديد الوركين، ليس من غير المعتاد أن تظهر الكثير من المشاعر، لذا اعلم فقط أنك لست وحدك. لاحظ أين تذهب أفكارك. لاحظ الحوار الذي تجريه مع نفسك بدون إصدار أحكام، فقط لاحظ ذلك. نفس أخير. عمل جميل حقاً. اضغط على كفيك وارفع جسمك وقرب ركبتيك ببطء. حسناً، عندما تكون مستعداً، استلقي على ظهرك، مد ساقيك طويلاً، لا تتسرع. ضع باطن قدمك اليسرى على الأرض. ضع كاحلك الأيمن فوق ركبتك اليسرى. اثني قدمك. يمكنك تشبيك يديك حول خلف فخذك الأيسر أو حول قصبة الساق إذا كان ذلك ممكناً. شهيق وزفير مع سحب الساقين بلطف نحو صدرك. عظيم، لننتقل إلى الجانب الآخر. ضع باطن قدمك اليمنى على الأرض. ضع كاحلك الأيسر فوق ركبتك اليمنى. قم بثني قدمك. شبك كفيك خلف فخذك أو ساقك. خذ شهيقاً. أخرج الزفير. اسحب نفسك برفق للعمق. عمل رائع. مد كلتا الساقين بالكامل. خذ شهيقاً. ضم ركبتك اليمنى إلى صدرك. أخرج الزفير. أنزل ركبتك اليمنى إلى الجانب الأيسر من البساط. يمكن مد ذراعك اليمنى أو ثنيها كالصبار. ثبت كتفك الأيمن على الأرض. خذ شهيقاً. عد إلى المنتصف. مد ساقك اليمنى بالكامل. خذ شهيقاً. ضم ركبتك اليسرى إلى صدرك. مع الزفير التالي، أنزل ركبتك اليسرى إلى الجانب الأيمن من البساط. يمكن مد ذراعك اليسرى أو ثنيها كالصبار. والآن عد إلى المنتصف. مد كلتا الساقين بالكامل. استعد لوضعية الاسترخاء النهائية. خذ مساحتك. اسمح لوزن جسمك بالانغماس في الأرض وتحرر من كل شيء. اشكر نفسك على حضورك اليوم وعلى دفعك لحدودك وربما تجربة شيء جديد. أعلم أنك قمت بعمل لا يصدق. آمل أن أراك على البساط مجددا قريبا. ناماستي.